السلام عليكم، معكم محمود الهيتي من جيم مصر. النهارده الفيديو هيكون مختلف شويه تماما. الفتره اللي فاتت دي كلها جات لي اسئله كتيره جدا. الناس في الجيم بتروح الجيم تتمرن حديد. حلو كلام. اولا عايزين بس نتفق على مصطلحين او 3 مصطلحات مختلفه تماما. ان انت تقول بتلعب حديد دي مختلفه تماما عن انك بتلعب كمال اجسام. حلو كلام. ولما بقول كمال اجسام ده تحتها تنطبق بطولات كمال الاجسام، الفتنس، الفيزيك، كل الاسماء المصطلحات الجديده اللي طلعت عشان تعمل مجال البطولات، كل دوت يندرج تحت كمال الاجسام. حضرتك لو مفكر اللي بيخش الجيم بس هم بس اللي بيلعبوا كمال الاجسام، يبقى حضرتك انا اسف جدا جدا، حضرتك تفكيرك سطحي. كل الرياضات في العالم وكل الناس اللي هم البروفيشنال اللي هم بيلعبوا رياضات لبطولات كلهم بيخشوا الجيم. كل واحد بيختلف طريقة تمرينه على حسب الرياضة اللي هو بيتمرنها. مثلا انت لو واحد دخلك مثلا سباح او من اللي هم بتوع الجري، او هنا بيسموهم اللي هي البطولات بتاعت الجري والسباحة والسايكلينج اللي هو ركوب العجل، بيسموه اللي هم تراي اثلون. لو واحد من الناس دي دخلك الجيم وواحد تاني دخلك، كلهم في نفس السن وكلهم في نفس الكفاءة الرياضية، وواحد تاني دخلك بيقول لك انا عايز اكبر عضلات جسمي، وواحد تالت دخلك قال لك انا عايز ابقى ارفع اوزان تقيله اللي هو رفع الاثقال، هتمرنهم الثلاثه زي بعض ولا كل واحد هيكون له تمرين؟ بناء على الدراسات وبناء على العلم، مش كلامي. يعني انا بقول لك الكلام ده كله مش كلامي. واللي يقول لك مثلا لا دي مدارس، لا انا هوضح لك كلمه مدارس دي في نقطه تانية خالص. فاحنا بنرجع تاني لطريقه التمرين. هتمرن الثلاثه ازاي؟ كل واحد فيهم على حسب الهدف بتاعه. عشان كده معظم الناس لما تيجي معظم الناس اللي لما بتيجي وبتسالني اتمرن ازاي، انت هدفك ايه؟ نرجع تاني لنقطه كمال الاجسام. معظم الناس اللي على الصفحه هنا اهوت او مثلا 75% عايزين يكبروا العضله، بالبلدي كده تكبير العضله اللي هي رياضه كمال الاجسام. لو احنا بصينا في الجداول بتاعت الكتب ازاي تمرين الحديد، مش تمرين كمال الاجسام، تمرين الحديد بيختلف. ان احنا اتفقنا انت عندك ممكن يكون في سباح او اللي بيجري اللي عايز يكبر العضله اللي هو يندرج تحت كمال الاجسام، او اللي عايز يبقى قوي اللي هم بتوع رفع الاثقال. فهنيجي نبص هنا اهوت هتلاقي مثلا الكتاب مكتوب اول حاجه اللودنج نفسه اللي هو الوزن، بيقول لك في خفيف واللي هو المتوسط والتقيل. كل واحده فيهم اول واحده اللي هي بيسموها الماسل اندورنس ديت للناس اللي بتجري او اللي بتلعب سباحه او اللي بتعمل سايكلينج. الناس ديت محتاجه عضل يكون فيه اكسجين اكتر، بحيث ان هي تخليه يجري مسافه اطول، يعني يخلي العضل بتاعه يساعده ان هو يجري مسافه اطول قبل ما يتعب، او يسبح مسافه اطول قبل ما يتعب. تاني مجموعه اللي هي بيسموها السترينث. حلو كلام. السترينث نفسه اللي هو القوه او قوه التحمل او قوه الدفع. عندك حاجتين فيهم، واحده فيهم اللي هم بيسموها الهايبوتروفي. دي انت لو دخلت على النت وعملت لها ترجمه، دي هي فعلا ترجمتها اللي هي العضله بتكبر عن حجمها. وفي عندك الثانيه اللي هي السترينث باور اللي هم بتوع رفع الاثقال. فانا لو خليتك تبص عليها هنا اهوت هتلاقي مكتوب التكرار بتاعها ما بين 1 ل 12، والباور نفسها هتلاقي الباور تحتيها هي مكتوبه من 1 ل 8. حلو كلام. ده كتاب دوت كتاب اللي هو الايس ACA و ACE انا اسف بتاع البيرسونال تريننج. حلو كلام. ديت سيرتيفيكيشن موجود هنا في امريكا او تعتبر اورجانيزيشن. زي ما اتفقنا هو بيقول لك الهايبوتروفي اللي هي بتكبر العضله لازم يكون اللود بتاعك ما بين 70% ل 80% من ال1 RM اللي هو الماكس بتاعك. كان في بوستات نزلت قبل كده على الصفحه بتتكلم عن النقطه ديت، اللي هو مثلا وزن بتجيب منه عده واحده بس. هما بيتكلموا عن النقطه دي ان هنا بالحسابات تبقى 70 ل 80%، والرينج بتاعك بتاع العد نفسه بيبقى من 8 ل 12، والفتره الراحه ما بين العدات او ما بين المجاميع ما بين 30 ثانيه ل 120 ثانيه. وممكن تلعب ما بين يعني تلعبها دور ل6 ادوار. عشان كده معظم الناس تقول لك يلعب من 3 ل 4 ادوار، ان هم بيختاروا ايه اللي في النص. القوه من 1 ل 8، يعني اقل من 8
انت بتزود القوه بتاعتك مش حجم العضله. اكتر من 12 انت كده بتلعب اللي هو المسل اندورنس، اللي هي بتحاول تخلي نفس العضله اطول بكتير. ده يعتبر ده يختلف عن الكارديو العادي، احنا بنتكلم على التمرين الحديد نفسه. فانت لو عايز اللي هو الهايبوتروفي هنتكلم من 8 ل 12. كنت نزلت بوست من كام يوم قلت لك لو انت هتشيل وزن وعارف انت بجد هتجيب كام عدة في الوزن دوت يبقى انت بتلعب غلط. ان هي الفكره كلها انت لازم تشيل وزن تقيل وتجيب ما بين 8 ل 12. طاقتك كل يوم مش زي بعضها، طاقتك بتختلف. النهارده ممكن تبقى انت واكل كويس وحاسس كويس، او نفسيتك نفسها، او نايم كويس اليوم اللي قبليها. كل ده بيختلف. تبقى انت عارف الوزن دوت ممكن مره بجيب 8، ممكن مره بجيب 9. مش معنى ان انا بقول لك العب من 8 ل 12 ان انت كل مجموعه تخش اول دور تقول انا هجيب 12، تاني واحده تزود تقول انا هجيب 10، تالت واحد لا، انت بتشيل وزن جبت بيه اكتر من 12 ما تعدش دوت على انه دور، خلاص بتخش الوزن الازيد منه، سواء بقى ازيد بكيلو ب2 كيلو ب5 كيلو على حسب مقدره كل واحد. شلت وزن ولقيت نفسك جبت مثلا 8 9 10 يبقى خلاص هو ده وزنك. بس شلت وزن ولقيت نفسك جبت بيه 12 واخر عدتين هم دول اللي كانوا تقال فعلا، خلاص هتزود وزن كمان وتشوف حظك ايه. يعني مش شرط تلعب 12 10 8 8، لا، اهم حاجه تلعب ما بين 8 ل 12 ويكون الوزن متوسط وتقيل. يعني اخر عدتين دول او 3 عدات في اي رقم هجيبهم 8 ل 12 لازم تكون فعلا بتتعب فيهم. ده انا كده ايه وريت لك، مش وجهه نظر، انا وريت لك الكتاب بيقول ايه والعلم بيقول ايه. ده من كتاب واحد. حلو الكلام. نقفل ده. تعالى في كتاب تاني اهوت دوت بيتكلم على طريقه التمرين، اكسرسايز فيزيولوجي. حلو الكلام. ده بيتكلم بيشرح تمارين كتيره جدا. فاحنا لو دخلنا على قسم الحديد زي ما اتفقنا في اول الفيديو، قسم تمرين الحديد غير تمرين كمال الاجسام. نفس الكلام هنا اهوت. الهايبوتروفي اللي هو تكبير العضل ما بين 65 ل 85% اللي هو بتاع اللود نفسه، ما بين حاجه و60% ل 85% الوزن، والعدات ما بين 8 من 6 كده. ده بيقول لك من 6 ل 12. حلو الكلام. بص عليها هنا في الجدول. just get the whole table. حلو الكلام. نفس الكلام. اللي بقى بيقول لك مع احترامي الشديد جدا لجميع الناس وجميع المدربين، بس الموضوع ده للاسف ده علم، يعني ده علم وبيتدرس. انت عايز تمرن الناس بطريقه تانية دي حاجه ترجع لك انت. مش بقول لك لو لعبت اكتر من 15 عضله مش هتكبر، بس الهدف الاساسي بتاعك ايه؟ انت لو رميت بيلي ايدك هتقوى، انت لو بتشيل بار فاضي هتقوى بعد فتره طويله. بس الهدف منك ايه؟ انت الهدف عايز تكبر عضلاتك، بتقف في الرينج بتاع من 6 ل 12 زي ما كده قال. واحد قال لك من 8 ل 12، واحد قال لك من 6 ل 12. هو ده الرينج اللي هتقف فيه. لو لعبت لغايه 15 العضله هتكبر، بس مش ده الهدف الاساسي. الهدف الاساسي انت بتعمل ماسل اندورنس. بعد كده بقى الهدف الثاني والثالث ممكن العضله تكبر شويه. اوضحها لك بطريقه اكتر. انت مثلا لو عندك سور وقلت لك السور دوت مثلا محتاج منك قوه مثلا 100 عشان تهد السور دوت، وقعدت تضرب في السور دوت مثلا بقوه 80، السور مش هيتهد. هي دي نفسها، هي دي يعني الطريقه نفسها ازاي العضله بتتبنى. انت لازم تهد السور دوت عشان السور ده يقوى ويطلع تاني. ده اللي انت بالظبط بتعمله وانت بتتمرن للعضله. وانت جوه الجيم انت مش بتبني عضلات، مع احترامي الشديد جدا للناس. الناس مفكره انت جوه الجيم انت بتبني عضلات، بالعكس. انت جوه الجيم انت بتقطع اللي هو الفايبر بتاع المصل. لما بيتقطع وبتريح وبتاكل كويس الفايبر نفسه بيكون بعضه تاني، بيلحم. كأنك بالظبط لما يكون عندك جرح وبيلم، نفس النظام. لما يلم العضله بتتكون، فلازم تحط الضغط عليه اللي هم بيسموه الستريس على المصل. عشان كده لازم تكون في ما بين 6 ل 12 عشان تحط الستريس انف على المصل نفسها بحيث اللي هي تكبر. الناس اللي بتقول لك اختلاف مدارس، اختلاف المدارس مش في العدات والادوار، اختلاف المدارس في طريقه التمرين. زي ما نزلت فيديوهات على طريقه التمرين اللي هو السوبر سيت والدروب سيت. حلو كلام. اللي هو تشتغل عضلتين عكس بعض، او بتشتغل عضله واحده وفي اخر دور بتنزل تحت. ده اسمه اختلاف مدارس. زي ما نزلت تمرين الجنرال دوت تمرينه للجسم كله، ده اختلاف مدارس.
زي ما نزلت تمارين بس الصدر لوحدها وبس الظهر لوحدها، ده اختلاف مدارس. وزي ما نزلت تمرين تاني صدر وظهر سوبر ست، ده اختلاف مدارس. وزي ما نزلت تمرين تاني للجسم كله قلت عليه للبنات او للولاد عايزين يخسوا، ده اسمه مدارس. والدليل على كلامي اهوت الجدول دوت. احنا لو بصينا على اول الجدول هتلاقي مكتوب عليه اللي هو السنجل سيت، ده اللي هو الناس بتعمله في مصر، اللي هو بتتمرن صدر، بتخش كل تمرينه لوحدها بتخلصها، بعد كده بتخش على الثانيه. مالتيبل سيت ده بتخش اللي هما تمرينتين ورا بعض، تخلص واحده تمرينه وبترجع على الثانيه على طول. البيراميد اللي هو الطلوع بالوزن او النزول بالوزن، الناس كتير جدا بتلعبه بالذات في الدراع او في الصدر في اخر دور، ده اختلاف مدارس. وهكذا السوبر سيت اهي موجوده، سيركت تريننج اللي هو نفس الفيديوهات اللي انا نزلتها قبل كده، وبرده واحد تاني تبع السيركت تريننج، والسبليت روتين، كل الحاجات دي كلها زي ما انت شايفها كده دوت. الجدول ده كامل، ده كله هو ده الاختلاف المدارس. بس في حكايه التمرين الحديد نفسه مفيش حاجه اسمها مدارس مختلفه ولا دي طريقه او مش طريقه. انت عايز هدفك ايه؟ انت واحد مثلا محترف لعيب كره قدم او محترف جري او محترف سباحه، يبقى انت لازم تلعب حديد عشان تقويه ليك، بتلعبه ما بين 15 ل 25 او اي حاجه من اكتر من 15. انت واحد داخل الجيم عايز تكبر العضلات، هتلعب من 6 ل 12. انت واحد هدفك ان انت تشيل اوزان كتيره جدا او تلعب مثلا رياضه رفع اثقال، يبقى انت من 1 ل 6 او من 1 ل 8. معلش طولت عليكم الفيديو ده شويه ومعلومات كده على السريع، بس يا رب. وبهو الكتاب دوت من منظمه تانية خالص اللي هي نازم NASM، دي اورجانيزيشن لوحدها خالص، يعني 3 كتب من 3 اماكن مختلفه و3 بيشرحوا نفس الحاجه. يا رب الفيديو ده يعجبكم وما يكونش صعب شويه. يلا السلام عليكم.